السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا أهلا الشيخ وسهلا. بركاتك كيف سيدنا الشيخ. كيف حالك؟ والله الحمد لله، لسه كنت احكي لهم عن قصة سيدنا يونس عليه افضل الصلاة والسلام. يا أخي مش عارف، مش مصدقك. اه متأكد إنك حكيتها؟ والله اني حكيتها يا سيدنا الشيخ، ما والله رأيك؟ كفو منك، والله كفو منك يا يحيى. الله يحيى يحفظك. شوف، أنا محتواي ما بعرف إذا أنت بتعرفه، لا لكن نعرف أنا سيدنا الشيخ، نعرفك. والله كفو منك، أحلى قلب حب. وترى أنت من الأردن، ترى أنا وياك إخوان، فيش فيها. وين من الأردن؟ أنا من عمان. والله انا من اربد. والنعم، يا الله أهلا يا أهلا. أحلى أحلى ناس أهل الإربد. حبيبي، الله طب يحفظك. انت بتعرف محتواي؟ محتواك انه شيخ. بس هيك؟ لا، انه بتحفز الناس انه بتصلي وهيك. اقسم بالله انك كفو، هذا دليل على انه يحيى بيتابع بثوث الدين. كفو منك والله. يا شيخ حبيبي. احنا نسأل يا يحيى هيك سؤال صغير، سؤالنا كيف حالك مع الصلاة؟ والله يا شيخ صراحة. اقول لك شغله، يعني بالمختصر، احكي. بس لسه بقولهم عن الصلاه. مم. انا واحد بصلي، بس ايش يا اخي، انا بصلي صلاه الفجر، بقوم ماشي بصليها، مرات ما بقوم، تمام، حلو. بتمط معاي لليل للعشاء، يعني ما بصلي. حلو. حلو. انا مش زي بعض الناس بتقول اني انا بصلي والله بعبد الله، لا انا على مشرمعي بقول لك. يعني في تقطيع. يعني في تقطيع بس بصلي، يعني في تقطيع بس بصلي، بس بقول ما الحمد شاء الله. لله. بس ابليس هو اكيد. هيك بده. بس دائما بعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هيك بقول. طب شوف يحيى، احنا مسويين يعني حملة بإذن الله جل جلاله للمحافظة على الصلاة قبل دخول شهر رمضان، وانت بتعرف انه شهر رمضان مش ضايل له الا القليل، صح ولا لا؟ صح، بشهر والنبي، ثلاث. احسن، النبي اه صلى الله عليه وسلم يقول اول ما يسأل عنه العبد الصلاة، صح فإذا صلح نظر إلى باقي عمله. احنا صح ترى في هذه الدنيا يا يحيى، وانت شفت في اي وقت نلقى الله، في اي وقت نرجع الى الله، في اي صح. وقت احنا امام الله. فمنا نحاول نرجع يا اخونا يحيى ونحاول نحافظ على الصلاه. وانا ابشرك بشاره من حبيبك محمد، خلينا نصلي على محمد صلى عليه الله عليه الصلاة وسلم. والسلام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من حافظ على 5 صلوات في اليوم والليله كان حقا على الله ان يدخله الجنه. والله العظيم. اه والله. والله العظيم. 5 صلوات روى الحديث. احكي تحرم لي. علي اذا بصير اقطع من اليوم. الله اكبر، الله لانك كفو منك. تاخذ اجر يا شيخ، والله لا تاخذ اجر، لانك انت قاعد ترجعني للصلاه، وهي ابليس قاعد يوسوس فيا. ايوه اعوذ بالله منك يا ابليس، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا ابليس، دير بالك منه يا يحيى. والله لسه يا شيخ. دير بالك منه، دير بالك. الله انت يسلمك. ما شاء الله عليك، ترى الرجل طيب وفكاهي، ترى انا بشوف مقاطعك كثير ومرات بضحك على الامور اللي بتسويها. الله يسلمك. فجميل جدا ولطيف، الله والناس يحفظك. بتحبك، وما شاء الله انت محبوب. وانا حابب اعطيك شغله بالصراحه. ايوه حبيب القلب يا شيخ. قلب حب الك. الله يسعدك. بس حاول تثبت يا يحيى، ما فيها بأس، بدك تثبت على الصلاة، خلاص. بدك تعطينا مشورات حلوة. والله لا اثبت، والله لا اثبت يا شيخ. بدك تمسك ابليس وتشقه شقتين. ما بشق، ما عليك. الله يسعدك. طبعا هي احلى متابعه لعيونك يا ابشر يا يحيى. شيخ، ما ابشر، بركاتك يا شيخ، ادعي لنا. الله يرزقك ويفتح عليك ويجعلك من اصحاب الجنه. يا رب يا الله. واي شيء بدك يا يحيى ابعث لي من عيوني، ابشر. بدي اسالك سؤال، يعني هذا السؤال محيرني. والله يا خوفي سؤالك هذا، اسال يلا. هل شغل حرام؟ ايش هو؟ شغلنا اللي احنا بنسويه حرام ولا حلال؟ جميل سؤالك، جميل اه سؤالك. شوف انا بدي احكي لك شغله واحده. ايوه الشغل بشكل عام، الشغل بشكل عام إذا ابتعدت فيه على ما حرم الله وأقبلت فيه على الحلال ما في بأس. يعني أعطيك مثال بسيط: ما في غناء، ما في تطليع مع نسوان مثلا، والله لا ما اعوذ في بالله شيء. منها، لا والله يا شيخنا، لا يا زلمه، لا شو طيب من النسوان. خليني أحكي لك شغلة واحدة. يعني ما في مثلا نساء، ما في مثلا غناء، ما في شيء يغضب الله، وانت محتواك انا مرات بشوفه كوميدي، تتجنب بعض الامور، ما في بأس. يعني ما في شيء، ما في هذا. ما في إشي طول ما إنه بين قوسين أنت بعيد عن ما يغضب الله،
وانت رجل كوميدي، يعني رجل بفضل الله بتضحك الناس وبتقيم والناس مبسوطين عليك، اصلا انت لك قبول، يعني انت نفسك يعني محبوب، الناس بتحبك والجمهور بتحبك. فطول ما انه امرك يعني ما في باس من باب خلينا نحكي معصيه الله جل جلاله، وامورك سهله، وانا بشوف محتواك ما في شيء يعني من باب، مش كله شفته، انا شفت مقاطع جميله جدا يعني حلو يا شيخ. بتضحك الناس فيها، بتضحك الناس فيها، وهي مقالب وقيم، فان شاء الله يعني ما في باس. شيخ تاكل بيض؟ والله هسه قليل. بيض يا زلمه، انت بتاكل بيض؟ كل هالمصاري وبتاكل بيض؟ شايف يا شيخ، والله الناس وين بتروح بتفكرني معاي بالمصاري؟ مصاري. والله وين بتروح العظيم الناس بالمصاري؟ تفكري معاي مصاري. هاي لعلمك يا يحيى، انا اول ما طلعت على التيك توك وبفضل الله ارتفع شوي محتواي وهيك، فكروني الناس ما شاء الله صرت املك ملايين. لا لا يا جماعة، ما في هذا الأمور، ترى لا تفكروا إنه اللي بيصير مشهور بيصير معاه مصاري. لا يا حج، ما في شيء هاي الأمور. احكي لك شغله واحده، انا بس وصلت 2 مليون متابع. ألف لما مبروك. وصلت 2 مليون، الله يبارك فيك، من جديد طبعا وصلت 2 مليون متابع. لما وصلت 2 مليون متابع بفكروني انه انا معي مصاري كثير، لا يعني لا كل يا واحد بشوفني كل واحد يشوفني يقول لي ما شاء الله مصاري، بقول لهم يا اخوان المتابعين ما دخلهم بالمصاري. لا، بروح على السوبر ماركت، بروح بدي أشتري شيبس آكله. شو بقول لي شو أنت بتشتري شيبس ومعاك هالمصاري، ليش ما تشتري أكثر من شيء؟ روح عني يا هو زلمة. بفكر هو بفكروا انه معنا مصاري كثير، يعني انه الواحد اذا صار عنده متابعين صار معه مصاري. لا والله. يعني لو واحد معه مصاري، يعني يحيى بده يفتح بث لو في مصاري، يعني فكروا فيها. لو في مصاري يحيى بيفتح بث لكم ببطل والله يشوفكم يا بعدين. شيخ قسما بالله انا طالع هسه اول مره قلت اقلي بيض حلو، هيني بدي قالي طلع مالح ما زبط معاي. ماشي، سحبته وقلت خلنا افرجي الناس كيف انا شاطر، طلعت على الفاضي، ما في انسى. هي هذا كل طلع من امي. هذا هذا طلعت انت ما بتطبخ، ما بتعرف تطبخ ترى انت. لا لا، انت طبخت البيض بس كثرت ملح. ما هو جا ابراهيم علي اخوي وقال لي، قال لي زيد ملح، انا بحب الملح. اجى زي هيك ابراهيم طبعا، لا ابراهيم قال لي طلع كيف محروق. قلت له يا ابراهيم ما بظبط، لا قال لي بظبط. يعني هيك يا شيخ والله. لازم تقيم عليه الحد لابراهيم. لازم قبل مختصر. لازم تسوي لك نهفه فيه مرتبه ونزلها وانا بشارك لك اياها كمان. الله يسلمك. شيخ شو رايك والله بالسوشيال ميديا؟ من اي ناحيه؟ من ناحيه كل شيء. والله شوف، من ناحيه كل شيء، اها بين قوسين هي ذو حدين. اذا اها استعملته في طاعه الله اها يعني اخذت اجر كثير يا يحيى. يعني انا بفضل الله محتواي عن الصلاه، بفضل الله كثير من الناس اقبل على الصلاه، وبفضل الناس الفترات هاي خليني احكي لك كثير من الناس دخلت الاسلام باسبوع واحد، حوالي يمكن 10 فاتوا الاسلام باسبوع واحد، تخيل. بس محتواي عن الصلاه. وتعرف انا ما اعرف احكي انجليزي واجنبي، انا بترجم على التلفون، بترجم على التلفون. احكي لي. اسمع كيف بعرف عن حالي. اسمع يما، سامع البث؟ اذا بتحضري اسمعي كيف بقول للشيخ. اسمع يا شيخ. I am Yahya. I am famous person in social media. When I grow up, I want to be an actor. How old are you? And me and 14. ما شاء الله، كفو. شو حكيت أنا يحيى الزعبي، مشهور على السوشيال ميديا. هدفي بس أكبر أن أكون أفضل ممثل بالعالم، وعمري 14 سنة. والله طلعت تعرف تحكي انجليزي يا اخي. لا أنت علمت جملتين صار على الدنيا فيهن، بتقول لي كل يعني ما بس تشوف واحد احكي له. يعني بس هالجملتين هاي. والله. يعني لو نسألك شو معنى بيكوز مش راح تقول لنا شو معناتها. because I want to be an actor. طب شو يعني بيكوز؟ شو يعني because؟ ايش؟ سبب. غششوا. احسنت. يا شيخ الله كفو منك. الله مع الغش، ما هو خلص غششوك، ما هو يا يحيى فيش فيها. ما حدا غش يا شيخ. تأكد؟ يا شيخ انا اكذب؟ لا يا شيخ. انت كفو منك. يا شيخنا. الله يرفع قدرك، ولقاء جميل جدا. اسال الله ان يثبتك يا يحيى، واي شيء بدك اياه ترى انت ابن بلدي،
اي شيء بدك اياه ابشر والله. الله يسعدك شيخ، بس احكي كلمة للي بيقولوا بكرة بدي أصلي وبكرة بدي أصلي، أنا منهم، احكي لي وجه لي كلمة. والله أنا أوجه كلمة لكل واحد يقول إنه غدا سيصلي، أقول ربما لا يأتي عليك غدا وربما تكون في عداد الموتى، فاليوم أنت في الدنيا فاعمل قبل الوقوف أمام الله، لأنه إحنا جنائز مؤجلة يوشك أن ينادى علينا فنقف أمام الله. ما شاء الله ما شاء الله شيخنا. هاي الله مني يسعدك. لك، يسعد قلبك يا قلبك أخي. حاضر بالإيمان. إذا ما بدي أعطيك كمان قلب حب، هاي أحلى قلب حب إلك. السلام عليكم شيخ. دير بالك حالك يحيى، يلا سلام. أبشر يا شيخ، أبشر أبشر. هلا بالحبيب، السلام عليكم. سلام. عليكم السلام. ما شاء الله عليه يحيى، محترم